أقدر ذلك. أفضل الغناء. كان الكرين يغنون ويتكلمون، كانوا يلقون النكات وكانوا يضحكون، لكن في ذات يوم تبادلوا كلمات السوء، فتنة لأمر تافه سبب لها النشوء، واشتعلت نار حرقت الملح والخبز. لقد نسيت أنني أحب الخبز، أين كنت؟ تذكر. وصارت قريتي الهانئة دمارا وأطلال، وتدمرت كل العلاقات بسبب القيل والقال. لا كلام بعد الآن قالت قائدتنا، وفي نهر الصمت نزلنا جميعنا، هدأ الغضب فينا وللسلم عدنا، لكن بلا كلام أشعر بالملل. من كثرة الملل صرت أبحث عن الرابط العجيب بين هذه الأشياء. لا ألوان في السماء إلا من بعض المطر، ونخر بسيط لا يعيب التفاح، لا يمنعك من الضحك القليل من الألم، لما لا يستمعون لهذه الحكم. كنت في سجن من صمت وفي رأسي أصوات، ثم تعثرت وسقطت في حقل من زهرات، صنعت منها دواء لحبال صوتي المفقود، وشيئا فشيئا صرت أثرثر لأكسر الجمود. لم يعجبوا بنكاتي ولا بأغنياتي أو بالأخبار، لا بمسرحياتي أو خطاباتي أو جرائد النهار، ولا بآخر مؤلفاتي عن وحش الأوبرا. المتنكر بقناع يخفي وجهه بالمرة، وكان يعزف الأورغان بمهارة، وتمنى أن تغني مؤلفته مغنية رائعة، لكنه غضب منها فخطفها. المهم، من منا لا يحب المسرحيات الموسيقية؟ كانت أوامر زعيمتنا أن علي الخيار بين العيش معهم بصمت أو الطرد والاحتقار، فأخذت معي ما خف وزنه من بيتي من أثاث، وبقيت أنتظر من يعلق معي على الأحداث. ما رأيكم يا رفاق؟ فلا ألوان في السماء إلا من بعض المطر، والشمعة تحترق لكي تنير، لا يمنعك من الضحك الخوف من الألم، لما لا يستمعون لهذه الحكم. كم شرحت هذا لهم لكن الخوف يحكمهم، يتوجب علي الغناء. يتوجب علي الغناء. فلا ألوان في السماء إلا من بعض المطر، والشمعة تحترق لكي تنير.